أسد الجبال. بعض العلماء بيقولوا إنه اسمه كوجار أو الفهد، وفي الحقيقة ده يعتبر نوع من أنواع القطط الكبيرة في الحجم ولا يعتبر من الأسود. غير إنه حصل على لقب موسوعة جينيس في إنه الحيوان الوحيد اللي اتسمى أكتر من اسم، لدرجة إنه عنده أكتر من 40 اسم بس في اللغة الإنجليزية. عنده القدرة إنه يجري بسرعة ما بين 55 كيلومتر في الساعة ل 72 كيلومتر في الساعة. بيتغذى على حيوانات مختلفة من أي نوع، وممكن يعيش لحد ما يوصل لعمر 18 سنة. وبيعيش في مناطق كتيرة بتمتد من إقليم يوكون الكندي في الشمال وحتى جبال الأنديز في الجنوب.